بسم الله الرحمن الرحيم فاطر السماوات والآخرات توفني مسلما وألحقني بالصالحين اللهم أغفرهم بما شئت اللهم إنا نجعلك في نورهم ونعوذ بك في شرورهم فاطر السماوات والآخرات توفني مسلما وألحقني بالصالحين اللهم أغفرهم بما شئت اللهم إنا نجعلك في نورهم ونعوذ بك في شرورهم فاطر السماوات والآخرات توفني مسلما وألحقني بالصالحين اللهم أغفرهم بما شئت اللهم إنا نجعلك في نورهم ونعوذ بك في شرورهم فاطر السماوات والآخرات توفني مسلما وألحقني بالصالحين اللهم أغفرهم بما شئت اللهم إنا نجعلك في نورهم ونعوذ بك في شرورهم فاطر السماوات والآخرات توفني مسلما وألحقني بالصالحين اللهم أغفرهم بما شئت اللهم إنا نجعلك في نورهم ونعوذ بك في شرورهم فاطر السماوات والآخرات توفني مسلما وألحقني بالصالحين اللهم أغفرهم بما شئت اللهم إنا نجعلك في نورهم ونعوذ بك في شرورهم فاطر السماوات والآخرات توفني مسلما وألحقني بالصالحين اللهم أغفرهم بما شئت اللهم إنا نجعلك في نورهم ونعوذ بك في شرورهم فاطر السماوات والآخرات توفني مسلما وألحقني بالصالحين اللهم أغفرهم بما شئت اللهم إنا نجعلك في نورهم ونعوذ بك في شرورهم فاطر السماوات والآخرات توفني مسلما وألحقني بالصالحين اللهم أغفرهم بما شئت
اللهم إنا نجعلك في نورهم ونعوذ بك في شرورهم فاطر السماوات والآخرات توفني مسلما وألحقني بالصالحين اللهم أغثنهم بما شئت اللهم إنا نجعلك في نورهم ونعوذ بك في شرورهم